الله أكبر الله أكبر الله أكبر. لا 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 فعلوها العراق فعلوها العراق إلى المونديال العراق إلى المونديال العراق. لا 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 متضايقني افرح يا عراقي. كلمة الله أكبر كلمة الله أكبر سوف تحل بأعالي المونديال. كلمة الله أكبر سوف تحل بالعالي المونديال. لا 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 اضرب ولك اضرب ولك بغياب الكابتن أيمن. لابد أن يهدوهم هدية قبل ملاقاة السعودية. العراق يا عراق في المونديال، العراق في كأس العالم. طفار يسعد قلبكم. العراق ماتت رغم كل شيء. طرد غير صحيح، التحكيم ضدهم، زادوا 11 دقيقة بس هذول أسود. والله فرحان خطوة واحدة بس نبعدكم عن كأس العالم. يسعد قلبكم اقسم بالله شجعتكم كل دقيقة والله على أعصابي. الحمد لله مبارك يا أبطال والله بحبكم. مبارك مش قادر أعبر عن فرحتي خلاص. مبروك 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 يسعد قلب العراق. في هذه اللحظات أخيرا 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 الحكم صفر نهاية المباراة ما بين العراق وأندونيسيا. أخيرا 11 دقيقة وقت بدل ضايع وضاف عليهم 3-4 دقايق. عشان خاطر ليه؟ عشان خاطر واحد مدرس في الروضة، مش حكم، مدرس في الروضه قاعد في الملعب. كل ما ياخد قرار لازم يلم حواليه الاولاد ويقعد يشرح لهم يا اخوانا انا خدت القرار ده عشان كذا. ليه؟ لان الراجل خلاص الشفافيه والمصداقيه مقطعه نفسها معاه. يا عم خلاص يا عم خلاص يا عم قعدت معانا 37 دقيقه وقت بدل ضايع. الوقت بدل الضايع شد علينا. الفجر قرب جدا يا ابويا. مبروك للمنتخب العراقي. يا ساتر يا ساتر ايه ده يا راجل؟ ده مش ممكن. ده في حالات ولادة كانت أقل تعثرا من المباراة ما بين العراق وأندونيسيا. مش ممكن يا أخي. بس والله يعني زيدان إقبال، والله يا حاج احنا آسفين والله الأخ زيدان عايزين المفروض حد في العراق يقول له احنا آسفين إنك بتخليك تضرب السفريات دي على الفاضي. زيدان إقبال بعد ما نزل من على الدكة أثبت لك هو ليه ما ينفعش يقعد على الدكة أساسا. شوط أول قاعدين بنتفرج على كورة مضروبة بالجزمة، بنتفرج على كرة مضروبة بالجزمة، حاجة قرف القرف. الشوط الثاني زيدان إقبال نزل باشا. هو ده اللي تقول عليه رمانة الميزان. هو ده اللعيب اللي ما ينفعش يطلع من الملعب. مش عشان حط جون والله ما عشان حط جون، عشان نص الملعب بقى فيه بني آدم. والله النهارده بص زيدان إقبال يوسف الأمين في ليفل بعيد عن الباقي تماما. انت يعني شكرا للكابتن زايد تحسين المالح ان هو كان مصمم انه لازم ياخد كارت احمر، يعني ياخد كارت احمر وطلبه وناله. الحمد لله رب العالمين. الف الف مبروك للشعب العراقي على هذا الانتصار، ونلتقي ان شاء الله في المباراة المنتظرة ما بين العراق والمملكة العربية السعودية. شو هالجمال يا عراق، شو هالجمال بالشوط الثاني والمتعة يا رجل. شو هالجمال يا زيدان إقبال. من لما دخلت حركت الملعب كامل، حركت قلوب ومشاعر العراقيين بالهدف الجميل. زيدان إقبال يضرب أندونيسيا نحو كأس العالم. زيدان إقبال بهدف يحرك مشاعر كل العراقيين، يعيد الأمل للشعب العراقي. زيدان إقبال 1-0 على أندونيسيا، 1-0 وفرحتك راح تكمل اليوم يا عراقي، لأنك بالشوط الثاني رجعت المستوى اللي بيعرفه العالم كله عن المنتخب العراقي. رسميا منتخب العراق يكسب اندونيسيا ويلعب مع السعودية مباراة العمر. مبروك يا ابناء العراق. تعالوا انا فيكم. يونس هالسعفي عليك يصير تحكي يا محمود.
عطنا تصريح يا يونس تكفى، عطني تصريح. مبروك لأسود بغياب زيد تحسين. اللقاء المنتخب العراقي للأمانة تابعت المباراة كاملة، منتخب ما يقدر يروح بعيد، ما يقدر يجاري المنتخب السعودي. المنتخب التونسي اليوم كان المفروض يفوز، ولكن ألف المبروك، والحمد لله ضمننا المنتخب السعودي أو العراق أحدهم في المونديال، والثاني بيكون رسميا في الملحق. مبروك يا ابناء. هن كلمتين للمنتخب العراقي، اليوم لازم تفوزوا، اليوم لازم تحققوا الانتصار بأي ثمن على الأقل مشان هذا المشجع. بيقول لك بالله عليك نتأهل، شد حيلك يا أيمن، شد حيلك يا المنتخب العراقي، لأنه اليوم داخل الملعب راح تدافع عن حلم 45 مليون شخص عراقي. اليوم الانتصار ب 94 دقيقة فقط عن حلم كأس العالم، عن الحلم اللي كل عراقي بيحلم فيه لمدة 40 سنة، حلم تأجل 40 سنة يا سلمة. فبالله اليوم بدنا سلم، بدنا سلم داخل الملعب، وتأكد الشعب والجمهور العراقي راح يوقف معك، وحتى أنا أول راح أوقف مع العراق. فاليوم الانتصار يا أسود الرافدين، اليوم الانتصار فقط. هل أراك في المونديال يا العراق؟ هل أراك يا عراق في المونديال؟ هل يراك؟ هكذا تقول هذه المسنة العراقية. هل أراك في المونديال؟ هل أراك؟ أسد العراق زيدان إقبال بيسجل هدف ممكن يكون هدف التأهل للمونديال. هدف زيدان إقبال اليوم هدف المنتخب العراقي ضد اندونيسيا، الهدف اللي كان بقرار رائع جدا من زيدان إقبال. تقدر تتفرج عليه او على ملخص المباراة من اللينك اللي في البايو. طه في الزاوية البعيدة للحارس وسط الزحمة دي كلها. جمهور اندونيسيا اللي بنقول عليه هادي لكنه مش هادي ابدا، كان بينط سور المدرجات وبيقتحم المدرج في المباراة اللي فاتت ضد السعودية. النهارده رموا ازايز وقعدوا يهتفوا مافيا مافيا. لكن حط كل ده على جنب وتعالى كده ركز معايا. الملحق الاسيوي المؤهل لكاس العالم، النار يا حبيبي نار. يوم الثلاث اللي جاي منتخب الامارات هيلاعب منتخب قطر، اللي هيكسب فيهم هيصعد. السعوديه هتلاعب العراق واللي هيكسب فيهم هيصعد. تقدر تقول لي توقعاتك وتحسمها؟ من سيتأهل من الامارات وقطر والسعوديه والعراق؟ بهذا الاداء بدك تطلع لكأس العالم يا منتخب العراق، بهذا الاداء بدك تفرح جمهورك وشعبك العاشق لكرة القدم واللي بينتظر هاي اللحظة. انت عم تخذل الجمهور العراقي يا منتخب العراق، انت عم تخذلهم. شو هذا الاداء يا رجل امام اندونيسيا؟ لا استحواذ ولا تمريرات ولا تسديدات ولا اي اشي له علاقة بالمنتخب العراقي اللي كلياتنا بنعرفه. قوم صحصح ولك انت وياه، قوم صحصح بالشوط الثاني وورجيهم مين هو المنتخب العراقي. قوم صحصح وخلي الحسم امام السعودية ليس امام منتخب مثل المنتخب الاندونيسي. قوموا صحصحوا وفرحوا الشعب العراقي اللي عم بيستنى شغلة واحدة بس، اللي هو التأهل الى كأس العالم. والله ماني عارف شو اقول. منتخب الاندونيسي سيطر على العراق بالطول بالعرض الشوط الاول. اصحوا يا المنتخب العراقي، هذا اداء ما يشرف العراق ولا يشرف العراقيين ولا اداء المنتخب العراقي. عليكم الله هذا المنتخب العراقي، بالله عليكم يا اخوان اقسم بالله مش قادر اصدق. شو هذا؟ ارجوكم ما حد يخبرني ايش قاعد بيصير مع المنتخب العراقي. ولكم ارجوكم اصحوا، لازم نفوز. الفوز ولا شيء غير الفوز. لا تخذلونا. ثالث هجمة للعراق، اكتسحوا اندونيسيا. العراق رجع منتخب ثاني بالشوط الثاني. يا عراقي بطمنك هتفوزوا، مش بس 1-0، هتفوز اكثر. رجع لي اذا ما تأهلت رجع لي. هذه تأهل، انا بطمنك هتفوز على اندونيسيا يا عراقي. والله جنون. منتخب ثاني الشوط الثاني، منتخب ثاني العراق. يا بي مرعبين والله قسما بالله خطرين. رغم الظلم وما حسب ظلم النزال العراق. يا الله كاس العالم العراق بيناديكم يا ابطال، وكنتوا ابطال. انتوا شجعان، ارفع علمك بالعالي فوق العراقي. حقيقتكم هتفشلوا. ضربة جزاء واضحة للعراق ما انحسبت شي بعديها مباشرة العراق سجلت. يا الله يا عراقي لكاس العالم. المنتخب العراقي الشوط الاول ما حضر يا جماعه، سامحونا على كلمه، تلوث بصري. اول شوط تلوث بصري والله العظيم تفاجئ. هيدا منه عراقي اخي اللي بنعرفه، هيدا منه المنتخب العراقي، هيدا منه الشخصيه اللي بدها تيجي تروح كاس عالم. شوط اول ولا هجمه على المرمى، لكن دوير نص الملعب مش عم يقدروا يمروا عليه. تمريره صحيحه، ما في تمريره صحيحه يا جماعه.
هي شوط اول خلص، ليك جمهور اندونيسي مكيف عم يسقف. الهدف لاندونيسيا هلا اصبح اقرب بشوط ثاني، اما المنتخب يا اخي هالقد ايمن حسين مأثر على المنتخب اي خلص الشوط. ولا هجمه على المرمى، ولا هجمه على المرمى. والله العظيم متفاجئ. العراق يلي فاز 5 على اندونيسيا اخر مره من سنه تقريبا. هيدا هو لا مش هيدا هو، مش هيدا هو العراق. ان شاء الله يا رب الشوط الثاني يكون غير كليا، بدي اقول انا بس غير كليا، ويا رب يا رب 3 نقط للعراق يا رب العالمين، بس شوط اول للنسيان.